السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيت نتكلم على قضية مهمة. شوف هذوك اللي راكم تسمعوا، هذوك المرتزقة، اقعدوا تسمعوا لهم وكيف فكوا الدولة فكوها وتهناو كي تفكيكها، وغدوة من غدوة يرجعوا هما يتحكموا فيكم كي السودان، كي سوريا، كي اليمن، كي الاخر. ومن بعد ما يجيش واحد يقول لك وتبداو تتباكاو على هذه الدولة وكذا وكذا. اسمعوا لهم، بقاو تسمعوا، والله العظيم والله غير راح دمروها يدكم بأيديكم. و مرتزقة هذو ما عندهم لا ذرة ضمير ولا حتى ضمير. بعد ادعموا جيشكم وادعموا رئيسكم وخليكم من هذو الأشخاص.